انت غدار. انا ما عنديش X، انا عندي Y. مورا التليفون راه كاينين كبيدات اخرين اللي فاهميني، ونقدر انا نستافد من les conseils ديالهم. هذاك الشيء علاش شوفوا على الصباح. خاصكم تعرفوا بلي راه دابا شحال؟ 8 الصباح. هشام ما عيطوا له صحاب الخدمه، قالوا له اليوم ما كاينه خدمه. شو الجو كي داير؟ يلا يلا، بسم الله. وينو؟ اوه على برد، يا سلام. حسيتي بالرده كي داير؟ زيت بها كنديروا la luge في الطريق. خاصك تدوري في الخير. يا ربي السلامة. زوزو، أوه. صباح النور كبيدات، كي دايرين؟ ça va؟ لا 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 لا، البرد البرد اختي، عاد كنقول لك صباح الخير. المهم دابا غادي باش نوصلوا زوز، وجاب الله اليوم عيطوا نيشان صحاب الخدمه، قالوا له اليوم راه ما كاينه خدمه. اما انا والله ما ندي في هذا الجو هذا، ما نسوقش. ça va هشام؟ البرد، شوف الارض كي دايره، شوف. الطوموبيل جابتني وسط ال chantier. اش كنقول لكم؟ انا ما نسوقهاش الا ما تصايباتش. حبست بينا في وسط الطريق. شوفوا القليب اللي رسمت قبيلة فين بقى يا عزيز. هادشي كامل باش نوصلوا السي عزيز l'école ان شاء الله. يجيو الغويط كيدوروا في الخير. دخلنا جينا، وصلنا زوزو، جينا لقيت شوية الخرشف، ماشي شوية صراحه، كنت خديتو البارح نقيتو، غنديرو كامل يتسلق وغناخذ واحد la quantité ندير به المريقه، شي الاخر غنديرو في ال congélateur. سيد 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 سيد. بشا حيت فاش كيتحل الشرجم ديال الكوزينة كتبغي تخرج، كانت غتخرج هي ترجع، ضربات في البرد والثلج هي ترجع بحال هكا. ضروري فاش كتبغي تسلقي بحال هاد الحوايج كديري شوية الحامض ولا مثلا هاد ال morceau هذا ضروري. المهم دابا ساليت اختي شقايه، ساليت شغالي كاملين وجيت باش نفطر، عاد صايبت حريشه وداك الشيء، او هشام دخل لقاني حاطه ال matériel كنتسناه. هاك اول مرة غتشد الميكرو، قربوا قربوا لفمك، sinon ما غاديش اش كدير؟ سي. هشام حمقاتو الكره، ما ديوش عليه. دابا غنسولوك اسئله. حريجه ولا؟ لا لا، ماشي حريجه، ويلا جدنا الحريجه. آه. طيب. قلتي لا باين. عافاك. باين باين. دابا هشام الا بان ما يهضرش، خاص يا اما ولا الصوت هضر يا ما اما يبانش. الصوره. non، والو، غير راك عارف انا ما عنديش مع واخا. مع ال social. ديروا هنا بعدا، ديروا هنايا. غادي يلا هضر دابا. اعزائي عزيزاتي. هشام قول لي، ناري كحلتيها. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا، بلاتي بلاتي، شحال كان في عمرك فاش تزوجنا؟ هكا في عمري؟ اه. 20، 28. هكاك. شحال في عمرك دابا؟ دابا 36. تبارك الله. بغيتي قنيو عليك يقول لك راه بزاف، راه طولتو. راه شي وحدين هادشي اللي كيقولوا بعدا. شي وحدين بالنسبة لهم راه حنا طولنا بزاف، ماشي normal. لا، ماشي normal. لا، شنو الحوايج اللي تبدلوا فيك من قبل ما تزوج شرفت. غير شرفتي يعني كيفاش شرفتي؟ يا وليت تنقص الارض، ما تقدرش النوض، وليت كنمشي نخدم كضرني ظهري، وليت نفكر في الزمان. واخا، الا كان شي مثلا مثلا. مثلا غدا exemple. ولدك كبر جا عندك بابا بغيت نتزوج، شنو غتنصحو؟ شنو غنصحو؟ سير تزوج يا ولدي. قرب. نقول له سير تزوج يا ولدي. ولكن شنو زعما ما غتعطيه حتى شي conseil؟ Oui، حيت الزواج بحال البليه. كيفاش؟ خاطر هي ما تنصح اللي في راسو بنادم في راسو، كل يمشي يعيش حياته. دابا شنو زعما كتنصحو بان ما يتزوج. يتزوج؟ لا يتزوج. يعني خلينا نقول انا ما تزوجش ولا تزوج. ندمتي. هو اللي عارف. Non، الزواج في شكل بغى يتزوج مقتنع يتزوج يتزوج، ما مقتنعش ما يتزوجش، اللي بغى. انت فرحان بهاد التزويج هادي؟ تسوي هما دو اسئلة حرجه دابا. ما فرحانش بهاد التزويجه؟ ها؟ ما فرحانش بهاد التزويجه؟ لا، انت عارفه الجواب وتتبقى تسولني اسئلة حرجه. لا، ما عارفاش الجواب. انا دير بحال انا ماشي ياسمينه مرتك، انا ياسمينه vlog. ياسمينه vlog. وفين هي مرتي نهضر معاها نقول لها؟ يلا جاوب. Oui، راه مادام انت تختار واحد الانسان الا وراك باغي تكمل معاه، لا. دابا بطريقة غير مباشرة كتقول لي فرحان بالزواج ديالنا. فرحان بالزواج ديالنا. كاين فرحان كتبدا بالفرحه وكتكمل بالمودة والرحمه. دابا انا شوفوا بلا ما تقولوا لي شي حاجه، حيت انا داكشي اللي كتقولوا راه حتى انا جاني في بالي. انت اخويا غدار، انت غدار، انت ما كتبغينيش. ناري ناري وهي الغدار. دابا من الاخر خفتي لا شي ex ديالك تشوف الفيديو ولا شي حاجة كتهضر معنا بحال هكا، هضر نيشان. بحال دابا مثلا انا كنقول لكم من هنا كنموت على هاد خونا هذا. اي اي اي. Donc انت ما قادرش، ما عندكش الجرأة باش انك تقولها في يوتيوب. انا ما عنديش ex. عندك les ex. انا عندي ايكغيك. ويلي ويلي. 20 عام ديال الزواج عاد بالك انت les ex. دابا انت فاش كنكونوا حنا بوحديتنا ولا الحياة الحب والغرام. ايوا احسن حاجة كتحطي له التليفون قدامه. ستر ديال الله، هذاك سميتو ستر ديال الله. الا كانوا شي حوايج تقدر تبدلهم في هاد الزويجة ديالك شنو هما؟ شنو نبدلو؟ انسان ولا في الحياة؟ انسان. انا انسان فيا بما تزوجتي. هو بقى يفكر جوج مرات، بقاش يفكر مرة واحدة. كيفاش اي مشكل ما خصكش تفكر مرة واحدة وصافي وتحط قرارات، خصك تفكر مرة وجوج وثلاثة عاد تحط القرارات. عطيني exemple. انا شوف دابا انت كتهضر بطريقتك انت، يعني غير انت اللي كتفهم راسك، لا انا ولا هادو ما كنفهموش شنو كتقول دابا. عندك هذيك النرفزه الزايدة. زعما انا دابا كنتعصب بزاف. انت عندك مشكل في الاعصاب، مشكلة جدا. انا كنتعصب غير كذبوك. ايه كذبوني. والله je suis très heureuse avec toi. واش انا قلت لك انا هضرت عليا ديك؟ حيت قلتي الحاجة اللي كتضحكك هو التليفون، pas du tout. انت كترتاحي قدام التليفون. لا، فاش قلبي كيعمر كنحتاج انني نهضر بحال هكا، وعارفه بلي ومورا التليفون راه كاينين كبيدات اخرين اللي فاهميني، اللي عايشين داكشي اللي عشتو، ونقدر انا نستافد من les conseils ديالهم. هذاك الشيء علاش فهمتيني؟ داك الشيء علاش انا كيعجبني ن partager معاهم شنو عندي. علاش الانسان اللي بحالك انت خصو يكون calme، ما يكونش nerveux. هادشي كامل داز عليا في حياتي، كيجي خصني نكون calme. كيفاش اش خرجتي بواحد النتيجة في التالي؟ ياك انت كتهضري ياك قلتي دابا انت très heureuse، Oui، وعاجبك راجلك وعاجبك حياتك وعاجبك وليداتك وعاجبك دارك وعاجبك، يعني صافي oublie. تبقاش تخلي مثلا داكشي اللي عشتي يشحنك على مستقبل، في مستقبل. هذاك النهار فاش كنت دايرة live تيك توك، بنت سولات شنو الحاجة، واش لا بعدا السؤال الاول اللي قالت لي واش ما خفتيش. شفتي فيه المونتاج؟ واش ما خفتيش؟ نعم. زعما انا واش ما خفتش انك فاش انت تجي لهنايا زعما وتقولبني وداكشي. هذه الاول. Après سولاتني قالت لك علاش زعما رغم la différence d'âge اللي بيناتنا، علاش زعما نتايا بالضبط. انا جاوبت حيت في ال live. انت علاش؟ جاوبني علاش. انت شنو الحاجة اللي ما تخليكش انك باش هكا زعما نكونوا صافيين، فهمتي؟ الحاجة اللي ما تخليكش ديري نوض نوض. قرب الميكرو. ما غاديش نهضر على داكشي ديال داكشي اللي بيناتنا انا وياك، نهضر على سطحي. l'amour. لا، les cours. يلا سير. سبعي. يعني اول بعدا حاجة اول حاجة كتبغيني، هادشي ما تقدرش علاش. سمعتي، اول حاجة عائله. عائلة، قرب. عائله. عائله. ثاني حاجه، دوزتي اكثر هاد الوقت من صغرك كنتي دوزتي عندي، يعني معايا. ويلو. إيه، حتى انا رجالي العجب فاش بغيت نتزوج بك تقول ديك تحت باي بحال بنتي، كنت كنديها تاكل الليمون والمندرين، دابا غادي نتزوجو كيفاش؟ حتى عندها علاقة بواحد المعزه ديال الصغر، فهمتي؟ مالك انت؟ انا ما فيهاش دوك الخسائل سايل ديال نوض ونوض، ما عنديش هذاك الشيء، فهمتيني؟ كون معايا رجله، كون معاك رجل. دابا انا معاك رجل عايشه. لحد الساعة شي مرات كتخرجي الطريق وكتعاودي ترجعي دايرة واش بحال فخباركم بعدا راه انت دايرة بحال تقاتلنا دقه د القلب تقاتلنا المخربقين. باش انا وهشام نتجمعوا في بلاصة واحده. فهمتي؟ انت دايرة بحال دقه د القلب المخربقين، مرة طالعه هابط نازل طاع طاع. دابا شنو تقول لهم بعدا بكلمه واحده؟ إيه. اختار attention، كلمة واحده. اخر كلمه. اخر كلمه. يا غير كلمة واحدة قال لي bye bye. الصباح. شنو بنادم مسكين عنده اسمع. problème. كيفاش توصف هذيك 2 ans اللي كنا مجوجين ولكن بعاد على بعضياتنا، يعني انا في بلاد وانت في بلاد وعندي إيه. عزيز غالي. واش نوصف؟ بكلمه. بغيتي كلمة؟ اه. شنو قلت لي السؤال؟ كيفاش توصف هذيك 2 ans اللي دوزنا بعاد على بعضياتنا، يعني انا في بلاد وانت في بلاد ومجوجين وكاين عزيز غالي. كاين عزيز غالي. اه. dépression. dépression. معاناة. من اين ناحية؟ من ناحية la distance، souffrance، البعد اللي رشاني. لا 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 لا. يا ضروري سليمة. صافي بارك لك. بارك عليك. شكرا. كنتمنى يعني dédicace لولاد فاس. برغوت دواي كوردان دوا الخميل. دابا والمشكل هانتوما غندور الكاميرا غيسكت. شو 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 شو، بغيت ندور الكاميرا ويعطيني الميكرو. المهم دابا غادي نفطر لا غنخليه كيف ما هو، خليه نفطر وعاد نرجع تاني نكملوا معاكم الهضرة. مازال فراسك راه ما كيسمعوكش انت شنو كتقول، دابا كيسمعوني غير انايا شنو كنقول. مساليش. انا كتسمعوني غير انايا شنو كنقول. انا كنقول لكم غادي نفطر وغادي نرجعوا نكملوا معاكم القصة. هانتي يا اختي، ها هي مريقه ديالنا، صدق غدا ولا عشاء. مورا ما سالينا معاكم الفيديو قبيلة صافي نضت مشيت كنقضي شغالي وداكشي، مشينا جبنا زوزو. ايوا دابا حنا غادا نتعشاو. هشام دوق دوق المرقه انت الاول، قول لنا كي جات. لا مزيان، ريحتها باينة. بصح واه دوق بعدا، يقدر قدام الكاميرا. حشومه حشومه. هشام راني مبرسطه حيت كيتفرج في الماتش. شنو بنينه؟ بصحة وراحة. راس الحانوت فاش طاح لك. وي جالسة كندير في العطريه وطاح ليا واحد الكويس صغير كان في راس الحانوت، طاح ليا منه شي شوية هنايا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. لا زوزو كي جات مريقه زوينة بالصحة. علموا وليداتكم ياكلوا الماكلة بلديه. واو ماركاو.